أتينا لدار النبي الكريم وشوق الفؤاد إليها عظيم، فطوبى لكم أنتم أهلها بهذا المقام وهذا النعيم، بهذا المقام وهذا النعيم. أتينا لدار النبي الكريم وشوق الفؤاد إليها عظيم، فطوبى لكم أنتم أهلها بهذا المقام وهذا النعيم، بهذا المقام وهذا النعيم. دائما شأنها ففي أرضها خير جسم يقيم، ففي أرضها خير جسم